تفجير دبابة يعني. رجع شوي، رجع. ايه هيك.